سلام البنات، اليوم غادي نديرو باري بريست ولا هما لي شو فوقهم ديك لي كوكي ومعمرين من الداخل. اول حاجه غادي نديرو لي كوكي اللي غادي نديرو من الفوق. نحتاجو 100 غرام ديال الزبده، 125 غرام السكر، 125 غرام ديال الدقيق. نخلطوهم كاملين في مره واحده، وغادي يا اما نخلطوهم بيدينا يا اما غادي نستعملو لا فوي. ما خصناش نضربوهم بزاف، ما خصناش نخلطوهم بزاف باش ما يدخلش فيهم الهواء، غير على ما يتماسك وتولي لنا بحال هكذا كتجمع. غادي نديروها ما بين جوج ورقات ديال المطبخ، وغادي نطلقوها مزيان. السمك يكون رقيق شيئا ما يكونش غليظ. من بعد كندخلوها المجمد، ضروري انها تجمد لنا مزيان باش يصلح، باش يسهلنا الخدمه بها. في هذا الوقت غادي نديرو تشيز كريم، عبارة عن لا كريم باتيسيير زائد الجبن الطري. والحاجة كنديرو الحليب، كنديرو فيه نص الكمية ديال السكر، كنزيدو فاني، كنديرو فوق النار باش يسخن، وكناخدو الصفر ديال البيض نزيدو فيه نص الكمية اللي بقات لنا ديال الزبيدة. نحركو حتى بيض لنا شي شويه الخليط، ماشي ضروري نضربو بزاف. من بعد كنزيدو الدقيق ونخلطو. كي يكون الحليب سخنا كنزيدو بشويه بشويه، ما كنديروش مره واحده، كنخلطو مزيان باش ما يوليناش البيض بالسخونيه ديال الحليب، باش ما يوليناش اومليط. كنخلطو مزيان، كنزيدو الحليب شويه بشويه وحنا كنخلطو. من بعد كناخدو الخليط وكنردوه في الحليب اللي بقى لنا، كنردوه فوق النار، كنحركو مزيان، ما كنوقفوش من التحرك باش ما تكوناش كويرات. هو العجين ديالنا تمسك مزيان، غادي نحيدوه فوق النار. غادي نديروه في جبانيه اخرى وغادي نخلطوه كونتاكت نخلطوه باردون، غادي نغطيوه بالفيلم اليمونتير. دابا غادي نديرو لي شو، غنخلطو الماء والحليب، نديرو الزبده ونديرو فوق النار باش يسخن الخليط. بعد ما كيسخن الخليط مزيان كنحيدوه فوق النار، كنزيدو الدقيق والمليحه، كنحركو مزيان. كنديرو الطحين في مره واحده، كنحركو مزيان على ما يتخلط لنا، وكنرجعوه فوق النار باش الطحين ديالنا كيطيب، ما كيبقاش ملي كنعدو ليه شو ما كيبقى لناش مذاق ديال الطحين. كنحركو مزيان العجين حتى ما كيبقاش كيلصق لنا في الاناء ديالنا بحال هذا الشكل. من بعد كنحيدوه، كنديرو في الروبو ديالنا باش نزيدو البيض. ممكن نديروها بيدينا، ولكن الا كان عندنا الروبو طبعا كيسهلنا العمليه. كنديرو بيضه بيضه وكنحركو مزيان حتى كتندمج البيضه ديالنا الاولى، وكنزيدو البيضه الثانيه حتى كنكملو البيض كامل. هو حتى كيعطينا هذا الخيط، هذا الريبون هذا، كنعرفوا بان العجين مزيان. كنديروه في جيب ديال الحلواني. كتكون عجينه الكوكي ديالنا جمدات مزيان، كنقطعوها هكذا كويرات على حسب القياس ديال لي شو اللي باغيين نديرو. راه بارده مزيان، وكنشكلو لي شو ديالنا في الطبق اللي غادي يدخل الفرن. وغادي نديرو القياس على حسب لي كوكي اللي قطعنا. من بعد كنديرو فوقها
نضغطو شي شويه. كندخلوه للفرن مسخن على درجه حراره 180 متوسط، وكنخليوه ل 20 حتى 30 دقيقه على حسب الفرن. وخصو يتحمر مزيان، ضروري يتحمر. انا لا كريم بردت خرجناها من الثلاجه، دزنا عليها الجبن الابيض وكنحركو مزيان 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 حتى يتجانسو. نديرو بجيب الحلواني باش نخدمو من بعد. ها هما لي شو ديالنا خرجناهم من الفران. غادي نقطعو هذاك الرويس ديالو من الفوق. يا باقا سخونه هنايا، مازال ما بردتش. هي خاويه من الداخل، غزاله مقرمله. كنعمروها بلا كريم ديالنا ونغطيوها. ممكن اننا نزيدو لا كريم شونتي الا كنا كنبغيو. انا فضلت اننا نخليوها هكذا. ذوقوا شويه ديال السكر الثقيل من الفوق. وكنتمنى الوصفه تكون عجبتكم. الا عجبتكم ما تنساوش تشاركوا في القناه، ديروا لايك، وشكرا على المشاهده.